قوم يا مصر وعلي صوتك. انت يا بطل سكوتك. ارجع يا بطل سكوتك. قوم يا مصر وقول الحق. قوم يا مصر وقول الحق. قول لي كل ظالم لا. قول لي كل ظالم لا. اللي احنا بندور عليها الديمقراطيه اللي بنطالب بيها. عينوا الضباط اللي قتلوا الثوار في القضاء حضرتك، بيكرمونا بيكرموا الشعب. المفروض يتشال ويتعدم. انا بقول الصراحة الراجل ده مش عاجبها البر، وطول ما هو ماسك البلد البلد مش هتستقر ابدا ابدا ابدا.